اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Lesson number 9. Exercise of movement. Standing fatha, kasra, damma and mad, leen or tanween. If there is a hamza after mada, mada will be any of the four kinds. 1. If hamza is in the same word, mada will be called mad muttasil. Mad muttasil. Second, if hamza is in the beginning of the next word, mada will be called mad munfasil. Mad munfasil. 3. If there is sukoon after a mada or leen letters, the word will be prolonged like mad and is called mad lazim. Mad lazim for 6 counts. 4th, if sukoon is due to waqf, that is stopping, mad is called mad arid li sukoon, meaning temporary sukoon. All these mad are prolonged for 3 to 5 seconds or 2, 4 or 6 counts. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع. تدريبات على التنوين وأحرف المد الثلاثة وحرفي اللين. همزة فتحة ألف سكون ميم فتحة ما آما نون فتحانة آمنة. همزة فتحة ألف سكون واو فتحة ألف صغيرة آوى. همزة فتحة ألف سكون نون كسراني آني. يا فتحة يا آنية. تا كسرتين تن آنية. همزة كسرة يا صغيرة إي. لام فتحة ألف صغيرة لا إيلا. فا كسرة في إيلافي. همزة فتحة يا سكون أي. نون فتحانة أين. با كسرة بي. ها كسرة يا صغيرة هي. به. جيم فتحة ألف مجا. همزة فتحة جاء. جيم كسرة يا مجي. همزة فتحة جيء. جيم ضمة واو سكون جو. عين كسرتين عن. جوع. خا فتحة واو سكون خو. فا كسرتين فن. خوف. خا فتحة يا سكون خي. را ضمتين رن.
خير. دال فتحة ألف سكون دا. واو ضمة واو صغيرة وو. داو. دال ضمة دو. داوود. ذال فتحة ألف صغيرة ذا. لام كسرة لي. ذالي. كاف فتحة ك. ذلك. را فتحة را. ضاد ضمة واو سكون ضو. رضوا. شين فتحة ألف مد شا. همزة فتحة أ. شاء. ميم فتحة ألف صغيرة ما. لام كسرة لي. مالي. كاف كسرة كي. مالكي. شين فتحة يا سكون شيء. همزة كسرتين إن. شيء. طا فتحة طا. غين فتحة ألف صغيرة غا. طغى. طا فتحة طا. غين فتحة واو سكون غو. طغوا. طا فتحة يا سكون طي. را فتحتين رن. طيرا. عاد. على. عين. فيه. قال. قاف فتحة واو سكون قو. لام ضمتين لن. قول. كان. كيدا. كيف. لوح. ليس. مالا. نارا. ميم فتحة ألف مد ما. همزة كسرتين إن. ماء. ويل. يوم. يا فتحة يا. را فتحة را. يرى. ها ضمة واو صغيرة هو. يراه. حاسد. حافظ. دافق. شاهد. عابد. عين فتحة ألف مدعى. همزة كسراء. عائي. لام فتحتين لن. عائلا. غين فتحة ألف سكون غا. سين كسراسي. غاسي. قاف كسرتين قن. غاسق. ناصر. واو فتحة ألف سكون و. لام كسرالي. والي. دال كسرتين دن. والد. همزة فتحة أ. عين ضمة واو سكون عو. أعو.
ذال ضمة ذو أعوذ همزة فتحة كاف كسرة يا سكون كي أكي دال ضمة أكيد يخاف يداه يقال ترابا حسابا سباتا سراجا سلام شدادا شرابا صوابا طعام عين فتحة ذال فتحة ألف سكون ذا عذا با ضمتين بن عذاب عين فتحة طا فتحة ألف مد طا عطا همزة فتحتين أن عطاء غين ضماغ ثا فتحة ألف مد ثا غثا همزة فتحتين أن غثاء كاف كسراكي تا فتحة ألف صغيرة تا كتا با فتحتين بن كتابا كراما لباسا لسانا ميم فتحة ما همزة فتحة ألف سكون آ ماء با فتحتين بن مآبا ميم فتحة ما تا فتحة ألف صغيرة تا متى عين فتحتين عن متاعا مطاع معاشا مفازا مهادا نباتا وفاقا ثبورا را فتحة را سين ضمة واو سكون سو رسو لام كسرتين لن رسول شهود قعود وجوه أثيم أليم با فتحة با صاد كسرة يا سكون صي بصي را فتحتين رن بصيرا خبيرا رحيق شهيد عظيم قريبا كريم مجيد محيط نعيم يا فتحة يا تا كسرة يا سكون تي يتي ميم فتحتين من
يتيما يسيرا رويدا قريش عين كسرة يا سكون عي شين فتحة شا عيشة تا كسرتين تن عيشة همزة فتحة لام سكون ال ميم فتحة واو سكون مو المو همزة ضمة واو صغيرة أو الموء دال فتحة دا الموءودة تا ضمات الموءودة ميم فتحة واو سكون مو ضاد ضمة واو سكون ضو موضوع عين فتحة ع موضوعة تا ضمتين تن موضوعة ميم فتحة ما واو فتحة ألف صغيرة و موا زا كسرة يا سكون زي موازي نون ضمان موازين ها ضم واو صغيرة هو موازينه يا فتحة واو سكون يو ميم فتحة ما يوم همزة كسرة إي يومئ ذال كسرتين ذن يومئذ لا